نجيب مجموعة ثانية. طبعا هذا المعلم مثل ما تشاهدونه. انت اي احسن صور، انا اخربط الدنيا. هذا يوميا بالحله يعبر الطلاب. شوف يجمعهم هناك، شوف حاط واحد يجمعهم هو يعبرهم. جزاه الله خير. وينكم بهالوقت؟ هذا مال الاول؟ اي والله مال الاول، مال الاول، هذا مال الاول. شوف شوف هسه احنا راح ننتظر نوقف المقطع على ما يجمعهم ويعبرهم. شوفوا شلون يركض بعدين، شوفوا شلون يباوع، شوفوا شلون يباوع، يباوع على السيارات. صفر صفر صفر، بعدهم بعدهم صفر. اجي اجي اجي، شوف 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 شلون يعبرهم. الله الله اكبر. شوف كل ساعة يلم له مجموعة ويعبرهم. هاي راح يعبر الوجبة، عبرهم عبرهم. شوف شوف شلون يركض قدامهم. يا سلام عليك يا استاذ، يا سلام يا سلام. طبعا هاي يومية نفس الشغلة، هي يومية هاي، مو بس اليوم. شوف شوف شلون يركض معه، شوف. الله اكبر على الحرص مالك. الله اكبر يا استاذ، بارك الله فيك.